الفيديو ديال اليوم هو تصحيح الامتحان الجهوي ديال مدينة قنيطرة اللي داز في سنة 2010. خلال الامتحان غنقراو لو تكست، غادي نصححوا الأسئلة كاملين وغنشرحوهم بشكل بسيط باللغة العربية وغادي نفهموا الإجابة ديال كل سؤال. إلا كان كيهمك الموضوع خليك معايا حتى الاخر ديال لا فيديو. لنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في قناتكم أتهيأ للجهوي للغة الفرنسية. موضوع هذا الفيديو كما شفنا في المقدمة هو تصحيح الامتحان الجهوي للغة الفرنسية لمدينة قنيطرة برسم سنة 2010. النصيحة اللي نقدر نقول لك قبل ما تبدا لا فيديو، خذ ورقة وستيلو، وقف لا فيديو، دير بوز، قرا لو تكست مزيان، كل سؤال دير بوز وحاول تجاوب عليه وقارن الإجابة ديالك مع الإجابة ديالي باش تعرف مستوى الإعداد ديالك للامتحان الجهوي. نبداو بالسؤال الأول على بركة الله. دونك دائما la première partie qui est l'étude de texte عليها 10 ديال النقاط، ودائما la première partie في l'étude de texte هي la contextualisation. Donc la contextualisation, la première question c'est recopier et compléter ce tableau. كنعرفوا بأن هذا سؤال كلاسيكي اللي كيتعاود في جميع الامتحانات بصيغة مختلفة، مي كنسميوه la fiche de lecture. هذا الطابلو هذا فيه 4 الخانات. La première c'est l'auteur, la deuxième c'est le titre de l'œuvre. Donc l'auteur دائما هو الراوي ولا الكاتب. Le titre de l'œuvre يعني عنوان القصة. Le genre littéraire يعني النوع الأدبي للقصة. Le siècle يعني القرن اللي تكتبت فيه هذه القصة. انطلاقا من القراءة ديالنا لو تكست عارفين بأن الإجابات فيها التالي. بالنسبة l'auteur c'est Jean Anouilh يعني الكاتب ديال أنتيغون هو جون أنوي. Le titre de l'œuvre c'est Antigone. Le genre littéraire, ce livre c'est une tragédie moderne, une tragédie معاصرة. Et le siècle c'est le 20e siècle. Et l'année exacte de publication c'est 1942. سنة الكتابة الأصلية هي سنة 1942. المقابل ديالها بالقرن هو القرن العشرين. Alors ندوزو دابا la question numéro 2. بالنسبة لا كيسيون نيميرو 2 دائما مازالين في لا كونتكستواليزاسيون. هاد لا كيسيون كتكون غالبا لا سيتوياسيون دو باساج. دونك لا كيسيون نيميرو 2 كتقول situer ce passage dans la pièce. alors c'est la situation de passage ومعطيه بون كيسيون اللي هي ديريكت. دائما كنقول لكم بان لا سيتوياسيون دو باساج فيها جوج ديال الاشكال. لا بروميير سي دونك لي كيسيون كنجاوبوا على لي كيسيون كنكونوا درنا لا سيتوياسيون دو باساج، ولا لا دوزيام فورم كتكون لا كيسيون ديريكت يعني السؤال المباشر situer ce passage dans la pièce. الوغ عارفين بان انطلاقا من النص، هذا النص هذا مأخوذ من لو فاس ا فاس اونتر كريون اي أنتيغون. اللي غنبغي نقول لكم بان الجواب اللي غنجاوبوا عليه هذا الامتحان هذا صالح لجميع لي فاس ا فاس اللي ممكن يطيحوا، وبالتالي إلا طاح لكم نهار ديال الجهوي لو فاس ا فاس، إلا كنتي حافظ هذه الجملة تقدر تجاوب بها، ولكن ا كونديسيون يكون السؤال المباشر situer ce passage dans la pièce. داكوغ؟ إلا تعطاكم هذا السؤال بهذه الطريقة هذه مباشرة وتعطاكم النص من لو فاس ا فاس، نقدر نستعمل نفس الإجابة اللي غادي نشوفوا دابا. دونك الإجابة هي ce passage se situe dans la partie face à face. يعني هاد النص هذا مأخوذ من لا بارتي فاس ا فاس. دونك حنايا حددنا دابا هاد لو تكست منين مأخوذ، خصنا نقولوا شنو قبل منه وشنو موراه. dans lequel Crayon tente de sauver Antigone. يعني في هاد لو فاس ا فاس كريون كيحاول انه ينقذ أنتيغون. علاش؟ suite à sa tentative d'enterrer le cadavre de Polynice. علاش غادي يحاول ينقذها؟ لانها مشات خلفات لا لوا ديالو وحاولت انها تفنخها. دونك هنايا حددنا ما يسبق النص اللي عندنا. دونك هنايا هضرنا على داكشي اللي قبل من لو تكست ديال لو فاس ا فاس. mais elle est décidée de réaliser son projet jusqu'au bout. ولكن هي مصرة باش انها تكمل لو بروجي ديالها الى النهايه، وبالتالي هنا هضرنا على داكشي اللي غادي يجي مور لو فاس ا فاس، يعني انها ما غاديش تقتنع وكريون il va la tuer. وبالتالي بما ان هضرنا على لو فاس ا فاس، على شنو قبل منه وعلى شنو موراه،
كيبقى كما قلت كتبقى كما قلت هاد الاجابه هذه صالحه لاي تكست طاح لكم من لو فاس فاس. حفظوها، ربما يقدر يطيح لكم نهار ديال الامتحان لو فاس فاس وتعطيكم لا كيسيون سيتوي سو باساج، تكون عندك الاجابه واجده وتجاوب بطريقه اللي هي صحيحه. السؤال رقم 3 كيقول dans cet extrait Antigone et Créon échangent des propos. Quel est le thème de leur conversation؟ يعني في هذا المقتطف من النص اللي عندنا كريون كيهضر هو او أنتيغون. شنو هو الا بغينا نقولوا الموضوع ديال الحوار ديالهم؟ دونك هاد المقتطف هذا الموضوع الاساسي فيه هو لو بونور. دونك بحيث ان كريون elle est en train d'expliquer à Antigone le bonheur qui l'attend. دونك كيشرح لها السعاده اللي كتنتظرها كو سوا مع ايمون كو سوا دونك في الحياه ديالها بصفه عامه. وبالتالي الإجابة le thème de cette conversation يعني الموضوع ديال هذا الحوار entre Créon et Antigone est le bonheur. donc هو السعادة. بالنسبة للسؤال رقم 4 pourquoi les répliques d'Antigone sont-elles plus longues que celles de Créon؟ يعني علاش العبارات ديال أنتيغون هي أطول من العبارات ديال كريون في هذا النص هذا؟ دونك كنلاحظوا بأن أنتيغون هنايا elle était en train donc de s'opposer aux propos de Créon، يعني أنها كانت كتعارض الكلام ديال كريون كامل. وبالتالي les répliques d'Antigone sont plus longues dans ce passage car il oppose les arguments de Créon. يعني أي argument عطاه لها كريون هي كانت كتعارضه. donc il oppose les arguments de Créon et elle essaye de les ridiculiser وكانت كتحاول انها تنقص من الكلام ديالو. كتحاول انها تبين له ان الكلام ديالو بدون فائده وبدون معنى. هادشي علاش كانت كتهضر اكثر من كريون. يعني اي ارغيومون تستعملو كتحاول انها تطيح من داك الارغيومون هذاك وكتخليه بدون فائده، زائد انها كانت خاصها تعارض جميع لي زارغيومون لان ما اقتنعاتش بالكلام ديال كريون. La question numéro 5. Dans ce dialogue avec Antigone, Créon se montre de plus en plus nerveux. يعني أن كريون ما حدو كيزيد في الكلام ديالو مع أنتيغون وهو كتبان عليه علامات ديال الغضب. Relevez dans ce passage les moyens qui traduisent cette nervosité. يعني خرج من هذا لو باساج هذا دونك الأشياء ولا لي مويان الآليات اللي كتوضح لنا ولا اللي كتظهر لنا هذا الغضب هذا. الوغ انطلاقا من القراءة ديالنا في النص وخصوصا في الفقرات الأخيرة ديالو كنلاحظوا بأن لا نيرفوزيتي بدات كتبان على كريون وهذا الشيء لمسناه انطلاقا من جوج ديال الحويجات. لي مويان كي ترادويز سيت نيرفوزيتي سون برومييرمون عندنا لو لونغاج بحيث أن لو لونغاج دو كريون a changé. دونك لو لونغاج دو كريون a changé يعني تبدل ما بقاش كيهضر معاها نفس الطريقة اللي كان كيهضر معاها في الأول بحيث قال لها تيتوا. دونك تيتوا يعني سكتي ولا اوسمونتي وهاد تيتوا استعملها 3 ديال المرات في لي ريبليك الاخرى ديالو بحيث قال لها تيتوا 2 فوا واستعمل دونك لو فيرب. دونك هاد لو فيرب سو تير استعملو دونك المره الثالثه في لو فيتور. دونك زائد استعمل لو مو امبيسيل. دونك لو مو امبيسيل كنقصدو به ايتها الحقيره. دونك ملي ولا كيستعمل معاها دي مو من هاد الشكل هذا اللي فيهم ان مونك دو ريسبي هنا بدينا كنحسوا بان vraiment Créon donc s'est énervé contre Antigone. Le deuxième moyen c'est les gestes de Créon. donc الآلية الثانية هما الحركات ولا التصرفات ديال كريون. دونك بحيث عندنا واحد لا ديداسكالي فيها لا سوكو. دونك هاد لا هادي سا رومبلاس أنتيغون وسوكو يعني دفعها. داكوغ دونك يعني شد أنتيغون ودفعها. هادي دونك سي ان جيست اللي هو دون بيرسون كي نيرفوز. وبالتالي les deux moyens utilisés dans ce texte-là pour montrer ou là qui traduisent la nervosité de Créon, c'est le langage avec ces mots que nous avons expliqués et les gestes avec cette didascalie. Nous d'abord la question 6. La question numéro 6 كتقول quel type de phrase Antigone utilise-t-elle dans la 4e réplique؟ يعني في la 4e réplique ديال Antigone شنو هو النوع ديال الجمل اللي كتستعمل؟ والجزء الثاني من هذا السؤال كيقول qu'est-ce que cela traduit sur son état d'esprit dans cette scène؟ يعني انطلاقا من هذا نوع الجمل شنو نقدروا نعرفوا على الحاله النفسيه ديالها في هاد لا سين هذه. الوغ بالنسبه لهذا السؤال هذا
عندنا Antigone utilise des phrases interrogatives rhétoriques. Donc, شنو كنقصدو بدي phrases interrogatives rhétoriques. إلا رجعنا la réplique numéro 4 غنلقاوها بأنها il pose des questions à crayon كتسول crayon. مي هاد لي كيسيون هادو اللي كتسولهم الغرض منهم ماشي انها تقلب على معلومه ولا شي حاجه ما عارفاهاش كتسول عليها، او كونترير الهدف من هاد لي كيسيون هادو هما لا كريتيك، هو النقد، هو لوبوزيسيون او زارغومون دو كريون، انها تعارض لي زارغومون اللي كيقول. وبالتالي كما سبق لنا وشفنا في امتحان واحد اخر هاد النوع ديال الجمل الاستفهاميه اللي ما كيكونش الغرض ديالها هو البحث على المعلومه كنسميوهم لي فراز انتروغاتيف رhétorique ou là aussi oratoire. Donc une interrogation rhétorique ou là une interrogation oratoire ou là une fausse question. هادو بثلاثه بهم نقدروا نستعملوهم. كتلاحظوا معايا اننا ملي كنبداو نخدموا بزاف ديال الامتحانات كنجبروا بان الاسئله تقدر تبدا تعاود هكا حتى ان شاء الله النهار ديال الامتحان الجهوي ملي غتكونوا كدوزوا. بما انكم غتكونوا داخلين الجهوي وانتم مدوزين بزاف ديال الجهويات اللي غنشرحوا بيان سور على القناه ديالنا، غادي تقدروا انكم تطيحوا في اسئله اللي ديجا خدمناهم وغتجيكم الاجابه ديالهم سهله باذن الله. غندوزو دابا لا دوزيام بارتي دو سيت كيسيون اللي هي شنو هاد لي فراز انتروغاتيف كيشرحوا لنا ولا كيوضحوا لنا حول الحاله النفسيه ديال Antigone. Donc ces phrases traduisent le refus d'Antigone des propos de Crayon. يعني هاد لي فراز هادو كيوضحوا لنا بان Antigone رافضه، دونك لو refus هو الرفض، رافضه لي بروبو دو كريون، يعني الكلام اللي كيقولوا كريون هي ضد منه ما موافقاش عليه. والهدف من هاد لي فراز انتروغاتيف ريتوريك هو انها تنتقد داك الكلام ديالو. اي سا راج كونتر لوي، والحاله النفسيه ديالها دونك الى لا راج. دونك شنو كنقصدوا بلا راج؟ هو الغضب الشديد يعني، وكتهضر معاه وهي تحس بغضب شديد. دونك الى اي سا راج كونتر لوي، هنا سا راج كنقصدوا لا راج d'Antigone، اي كونتر لوي كنقصدوا بيان سور هاد لوي سا رومبلاس هنايا سا رومبلاس كريون. هكا غنكونوا جاوبنا على لا كيسيون numéro 6. Passons maintenant voir la question numéro 7. La question numéro 7. Quelle figure de style est contenue dans les phrases soulignées? يعني شنو هي لا figure de style اللي كاينه في لي phrases soulignées؟ اول حاجه خصنا نرد لها البال. Regardez هنايا السؤال مطروح بصيغه المفرد ماشي quelles sont les figures de style. عندنا quelle est la figure de style، دونك معناش اس كال، وبالتالي غنقلبوا على شحال من figure de style؟ غنقلبوا على une seule figure de style. داكوغ دونك واخا عندنا جوج ديال لي فراز، عندنا لي فراز سولينيي، دونك هاد لي فراز سولينيي جوج بهم غتكون فيهم لا ميم فيغور دو ستيل، لاننا حنا كنقلبوا على وحده وما كنقلبوا جوج. هاد النوع ديال لي زانديكاسيون حاولوا تبقاو تردوا لهم البال النهار ديال الامتحان بحيث غيعاونوكم في الاجابه. علاش قلت هاد الشيء كامل؟ بحيث لا فيغور دو ستيل في لا بروميير فراز ساهل انها تبان لك، مي في لا دوزيام فراز صعيبه انك تلقاها. وبالتالي الا عرفت في لا بروميير فراز لا فيغور دو ستيل، بما انهم كيسولوا على وحده، وبالتالي الاولى لا فيغور دو ستيل في لا فراز الاولى هي نفسها اللي غتكون في لا فراز الثانيه. دونك لا فراز الاولى كتقول Tu es en train de défendre ton bonheur en ce moment comme un os. راك كتدافع على السعاده في هذه اللحظه هذه بحال شي عظم. داكوغ شنو قصدت هنايا اونتيغون؟ كتقصد تعطي صوره ديال الكلب ملي كيكون عنده واحد العظم ديالو صعيب انك تحيدو له، كيدافع عليه بكل شراسه. دونك هنايا قالت الكريون انك انت دير بحال شي كلب، كتهضر لي على لو بونور وكتدافع عليه بحال الكلب ملي كيكون كيدافع على العظم ديالو. كنلاحظوا هنايا سامبلومون كاين لو موين ولا لوتي دو كومباريزون اللي هو كوم، وبالتالي لا فيغور دو ستيل utilisée dans cette phrase est bien la comparaison. بالنسبه لا دوزيام phrase, on dirait des chiens qui lèchent tout ce qu'ils trouvent. Donc on dirait، donc نشبهك ولا كنقولوا ولا الا شفتك ما نقدر الا انني نقول انكم كلاب دي شيان كيلاش. دونك كيلاش لو فيرب لاشي هو لعق يلعق، يعني كيستخدم اللسان ديالو من اجل اللعق، بالدارجه كيلحس. تو سو كيل تروف اي حاجه كيجبرها، يعني نتوما كتقنعوا باي حاجه لقيتيوها صافي كتبان لكم بان هذاك هو لو بونور، هذاك هو لي ديال او كتلصقوا فيها. دونك حتى هاد لا فيغور دو ستيل هادي حتى هي سي اون كومباريزون. دونك اي لو موين دو كومباريزون هنايا هو كيعطي لنا هاد لو فيرب اون ديري. داكوغ اون ديري هنا جايه بحالها بحالكم.
وبالتالي la figure de style utilisée c'est bien une comparaison de les deux phrases. D'abord la question numéro 8. Donc la question numéro 8 عندها علاقة بلا question numéro 7. Quelle image dont-elle de crayon؟ الصراحة الناس اللي حطوا هذا الامتحان هذا كان عليهم يبدلوا شوية كنعاتبهم على الصيغة ديال السؤال لأن الصيغة ديال السؤال ما واضحاش. Quelle image dont-elle de crayon؟ من الأحسن كانت تعطى donc quelle est l'image que cette figure de style donne de crayon ولا quelle est l'image qu'Antigone donne de crayon. يعني شنو هي الصورة اللي كتعطي أنتيغون على كريون ولا شنو لا فيغور دو ستيل شنو الصورة اللي كتعطي على كريون. دونك هاد ال اللي هنايا ما بيناش واش كتهضر على لا فيغور دو ستيل ولا على أنتيغون ولكن دو توت فاسون دونك غادي نجاوبو بلا ميم مانيير. الوغ هاد لا فيغور دو ستيل ولا هاد الهضره ديال أنتيغون شنو هي الصورة اللي عطاتنا على كريون؟ عطاتنا عليه الصورة ديال واحد الكلب. Donc avec ces phrases, Antigone compare Crayon à un chien. Donc cette comparaison, il a comparé Crayon à un chien. Donc d'abord, nous allons passer à la question numéro 9. بغيت نشيركم واحد الحاجة قبل ما نصحوا لا كيسيون نيميرو 9. هذا الامتحان هذا كينتمي لا جينيراسيون القديمه ديال الامتحانات في 2010. دونك في 2010 كانت الطريقه ديال وضع الامتحان باقا مختلفه. لحد الان الامتحانات اللي خدمنا جداد 2014 2016 و 2017 كنشوفوا بان فيهم ثلاثه لي بارتي. عندنا الاولى لا كونتكستواليزاسيون، لاناليز دو تكست، وفي الاخر كتكون عندنا لا رياكسيون بيرسونيل فاس او تكست. دونك هنايا في الامتحانات القدام لا كانت غير لا كونتكستواليزاسيون و لاناليز دو تكست. هادشي علاش غنلقاو بان لا فراز ولا لا كيسيون نيميرو 9 في لا كيسيون نيميرو 10 ماشي دي اون رياكسيون بيرسونيل ولكن دي فراز دو سانتيز. شنو كنقصدوا بدي كيسيون دو سانتيز؟ كنقصدوا بها يعني اسئله ديال الاستنتاج. يعني خصني نقرا النص، خصني نفهم النص ونستنتج الاجوبه، بحيث هاد الاجوبه هذه ما كنخرجوهاش من النص، كنخرجوها من الاستنتاج ديالنا من خلال القراءه ديالنا النص. الوغ كيقول لا كيسيون نيميرو 9 pourquoi d'après vous Crayon traite-t-il Antigone de folle؟ بالنسبه ليك علاش كريون كيتعامل مع أنتيغون بحال شي حمقى؟ دونك نقدروا نفهموا ان كريون غيتعجب علاش أنتيغون باقا صغيره وخوها مات وكتضحي براسها وعارفه راسها انها غادي تموت، وهو كيحاول يقنعها من اجل واحد القضيه اللي بالنسبه له هي تافهه، واللي هي الدفن ديال واحد اللي ديجا مات. يعني تدفن ولا ما تدفنش سي باغي. دونك هنايا هاد القضيه هادي غتخليه انه يتعجب ويتعامل معها بحال اون فول. دونك هادي اون سانتيز ولا اون كونكلوزيون اللي نقدروا نخرجوها من القرايه ديالنا لو تكست. وبالتالي غنقولوا Crayon traite Antigone de folle كيتعامل معها بحال شي حمقى car elle n'est pas convaincue de laisser tomber son projet، لانها ما مقتنعاش ولا ما تقتنعاش انها تخلي لو بروجي ديالها. شنو كنقصدوا بلو بروجي ديالها؟ هو سي لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس. دونك هنايا سي لوكسيليير ات، جو مو سوي ترومبي اون تابون فاش كنت كنكتب بالزربه دونك غلط، سي او اس تي وماشي اس او تي. دونك car elle n'est pas convaincue de laisser tomber son projet، ما بغاتش انها تسمح في لو بروجي ديالها en sachant qu'elle risque la mort، مع العلم انها كتواجه الموت. دونك كتواجه الموت وما بغاتش انها تنازل على هاد لو بروجي هذا. هاد الوضع هذا غادي يخلي ان كريون يتعامل معها بحال اون فول، شي وحده اللي هي حمقى. La question numéro 10. Quelle est la conception de la vie et du bonheur selon Antigone؟ يعني بالنسبه لأنتيغون شنو هي النظره ديالها للحياه والسعاده؟ داكوغ، بالنسبه لأنتيغون كيفاش كتشوف الحياه وكيفاش كتشوف السعاده. دونك انطلاقا من النص عاوتاني ومن الكتاب ككل كنفهموا بان أنتيغون كتشوف بان السعاده ماشي هي السعاده الجزئيه مثلا الزواج ولا مثلا الاطفال اتسيتيرا، ولكن سعاده كليه، سعاده مطلقه. يعني ان خص كل شيء يكون مزيان، خوها مدفون، الحياه ديالها مزيانه عاد باش تحس بالسعاده. وبالنسبه للحياه ديالها هي كتقول بان الا ما نفذاتش لو بروجي ديالها عندها بحال تموت بحال تبقى عايشه، وبالعكس هي كتفضل انها تموت. وبالتالي الاجابه ديال هاد لا كيسيون Antigone considère que le bonheur doit être total et absolu، يعني كتعتبر بان السعاده خصها تكون هي سعاده كامله وسعاده مطلقه. et elle préfère mourir si sa vie n'est pas idéale. وإلا ما كانش الحياه ديالها هي حياه اللي مثاليه ايديال، دونك ايديال كنقصدوا بها مثاليه، بالنسبه لها هي كتفضل انها
تموت. دونك هذه هي الاجابه على لا كيسيون نيميرو 10. هكا غادي نكونوا جاوبنا على الاسئله ب10 ديال هذا الامتحان. كما كتشوفوا بان هذا لو ريجونال فيه اسئله اللي هي مباشره، الاجوبه ديالها مباشره من النص، ما عدا السؤال رقم 9 و10 اللي هما استنتاجات. وكما قلت هذه كانت الطريقه القديمه في وضع الامتحانات. دابا غادي ندوزو نشوفوا لو سوجي دو لا برودكسيون ايكريت. الوغ وصلنا دابا ليكسبرسيون ايكريت اللي هي الجزء الثاني من هذا الامتحان، واللي هي على 10 ديال النقط. دونك بالنسبه لو سوجي ديال هذا الامتحان كيقول Antigone ne veut pas écouter son oncle Crayon malgré qu'il essaie de la sauver. يعني ان أنتيغون ما بغاش تسمع لخالها كريون واخا هو كيحاول انه ينقذها. car il pense avoir raison. علاش؟ لانها كتظن انها على حق. à votre avis donc بالنسبه ليك انت Antigone a-t-elle raison ou tort de braver la loi du roi؟ واش أنتيغون معها الحق ولا هي على خطأ بالفعل ديالها اللي خرقات القانون ديال الملك وحاولت انها تدفن خاها. Écrivez un texte argumentatif pour défendre votre point de vue. كتب واحد لو تكست حجاجي باش تدافع على وجهة النظر ديالك en utilisant des arguments et des exemples pertinents. استعمل بيان سور حجج وامثله اللي تكون دامغه واللي تكون معقوله. Alors بالنسبه لا بروبليماتيك هنايا tout simplement هي واش Antigone a-t-elle raison au tort de braver la loi du roi؟ واش بالنسبه ليك نتايا كتظن ان Antigone على حق ولا انها مخطئه في التجاوز ديال الصلاحيات ديال الملك وفي الخرق ديال القانون ديال الملك؟ يعني خاص l'argumentation ديالي تمشي في هاد لا بروبليماتيك، soit انني je pense que Antigone a raison soit je pense que Antigone a tort. هكا غادي نكونوا شرحنا لو سوجي ديال ليكسبرسيون ايكريت وسالينا كاريمون الامتحان ديالنا اللي كان امتحان ديال قنيطره سنه 2010. Voilà mes chers élèves, comme ça nous sommes arrivés à la fin de cette vidéo. وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو هذه. ما تنساوش تدعموا القناه ديالكم بلايك، تخليو لي ان كومونتير. الا ما كنتيش مابوني تابونا في القناه. كنبغي نشكركم aussi على التعاليق الزوينه ديالكم في حق القناه وفي حق المجهود ديال القناه. Pour ma part, je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo. Je vous dis à la prochaine. Salam alaikum.